انا بينتهي، انا عندي فقره بتبقى موجوده في الاخر كده اسمها اتفضل. فقره نمبر 1. حضرتك هناخدها مع حضرتك. اتفضل. اختيار واحد من الثلاثه، كلهم ناس افاضل، اتفضل. لكن بالنسبه لحضرتك هو ده نمبر 1. طيب افضل رئيس لنادي الزمالك، استاذ الدكتور كمال درويش، استاذ كابتن محمد حسن الدكتور حلمي، كمال درويش. جلال ابراهيم، دكتور استاذ كمال جلال درويش. ابراهيم والله. دكتور كمال درويش. طبعا كابتن حلمي زموره طبعا هو المؤسس وهو التاريخ في نادي الزمالك مع احترامي ليه، لكن انا لمست الدكتور كمال درويش وتعاملت معاه وشايف ان هو من اكفأ الناس اللي اعتلت مقعد. تمام. افضل رئيس لاتحاد الكوره اللي هو الدشوري حرب، كابتن سمير زاهر، كابتن عصام عبد المنعم. هم كلهم محترمين وتربطني بيهم علاقات، ويعني الله يرحمه كابتن سمير زاهر طبعا، يعني ابلي بلاء حسن في بطولات افريقيا، ولازم نقول طبعا الكلام ده. كابتن عصام يعني خد فتره كويسه. اللي هو دشوري حرب تربطني علاقه شخصيه بيه قويه جدا، فهو صديقي العزيز. انا هختاره للصداقه والكفاءه برضه، اللي هو ده شو. طيب افضل لاعب في الزمالك الموسم الماضي، حضرتك بتتابع بقى؟ طبعا. هو احنا في حاجه همنا غير احمد فتوح، شيكابالا، زيزو؟ لا، زيزو فن. زيزو. افضل مهاجم في تاريخ الزمالك، جمال عبد الحميد، كابتن علي خليل، عبد الحليم علي؟ شوف، انا يعني عاصرت الكابتن جمال عبد الحميد والكابتن عبد الحميد، والكابتن علي خليل شفته يعني شاب، ما اقدرش احكم عليه طبعا، اسمه كبير جدا. كابتن عبد الحليم حبيبي والعندليب بتاعنا اللي بنتغنى بيه. كابتن جمال عبد الحميد يعني برضو كون انه جه من الاهلي، دي الحته دي برضو مخلياني مش يعني هختار كابتن عبد الحليم لانه بدا زمالك. لا هو برضه جه من الشرقيه، لا معلش، لا ما يجي من الشرقيه، يجي من الغربيه، ما عنديش مشكله، لكن يجي من الاهلي عندي مشكله. طيب ماشي. طب عبد الحليم علي. افضل لاعب في تاريخ الزمالك، كابتن حسن شحاته، كابتن حازم امام، شيكابالا؟ لا، شيكابالا طبعا. شيكابالا؟ واو. لا طبعا، مش كابتن حسن شحاته ولا حازم امام؟ لا مع احترام كابتن حسن، لا انا بتكلم على الجيل اللي انا عاصرته واقدر احكم على فنيا. شيكابالا من احسن اللعيبه اللي جم في. تمام يا ست نائب. افضل اداء لنادي الزمالك فنيا من وجهه نظرك، كان مع كابرال 2003 ولا مع كابتن حسام حسن 2010 ولا مع فيريرا 2014؟ لا، كابرال 2003. لاعب خسر كتير لما مشي من نادي الزمالك، اشرف بن شرقي، امام عاشور، ابو جبل؟ تجربه امام عاشور، انا والده كان بيكلمني الاسبوع اللي فات وبيؤكد على ان هو زملكاوي، عشان بس الكلام يبقى كده. بيغني للاهلي دلوقتي انتقل للنادي الاهلي. اعتقد انه عندي تجربه. كابتن نادر السيد راح النادي الاهلي وهو في نجوميته في الزمالك وما وفقش، واعتقد انه كابتن امام عاشور مش هيبقى على المستوى اللي هو يعني يطمع فيه. ابو جبل ما تركش بصمه كبيره قوي في نادي الزمالك. بن شرقي اللي يعني كان معشوق الجماهير صحيح بالمنتهى. مين بقى اللي خسر فيهم لما مشي من النادي الزمالك؟ امام عاشور طبعا. بس للتصحيح، امام عاشور ما مشيش من نادي الزمالك. لا معلش، ما راحش الاهلي من نادي الزمالك. الكوبري اللي حصل ده معلش، ما هو ده بقى ايه، عرفت بقى حضرتك ايه ليه بقى احنا بندور على انتزاع الحق لنادي الزمالك؟ لان اللي بيحصل معانا ده في يعني نوع من انواع الغبن. الزمالك استفاد بفلوس وبعد كده اللعيب رجع على نادي. لا معلش، ده كلها حضرتك اساليب ملتويه. انا لا اقبلها ابدا. وقادر على ان انا اصححها برضه عشان معاك امينه. طيب قرار هتاخده مجرد ما حضرتك تفوز برئاسه نادي الزمالك، تجديد لزيزو، اقاله سوريو، قرار اخر من وجهه نظر حضرتك؟ لا فندم، القرار هيبقى صادر من مجلس اداره نادي الزمالك مجتمع بالتجديد لزيزو، ثم اخذ الراي الفني للجنه في استمرار الكوتش المدير الفني من عدمه. تمام. سيادة النائب بشكر حضرتك، نورت شرفت. احنا الوقت للاسف كان عندنا حاجات كتير برضو لا نتكلم فيها، لان الزمالك يعني ملفاته كتير حقيقه وامور كتير جدا، لكن اتمنى لك التوفيق. ربنا يخليك ان شاء الله.